السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوال جيده وطيبه، ومرحبا بكم معايا في وصفات نعمه. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم واحد الفطيره اللي كتكون زوينه بزاف، وبواحد العجينه اللي كتكون مرقه وهشيشه ومقرمشه، وكتجي رائعه وكتجي بنينه بزاف. الشكل ديالها بلا ما نبقى نشكر لكم فيها بزاف. الشكل ديالها كيفاش دايره، هذا هو الشكل ديالها صراحه اللي كتستحق التجربه، كتستحق تجربوها. كتجي زوينه نحضروها هكا للفطور او للسحور. الصراحه كتجي غزاله وكتجي بنينه، لا في الشكل ديالها ولا في المذاق ديالها. دابا غادي نمشيو نحضروا الحشوه ديال هاد الفطيره هادي. دابا هنايا خدت المقله ودرت فيها واحد البصله اللي شاء الله الترقيقه، بصله كبيره، وغادي نضيف عليها تقريبا 4 المعالق ديال الزيت نباتيه، وغادي نحرك ديك البصيله حتى كتبان لينا. ودابا غادي نزيد عليها 2 ديال الفلفلات، يعني وحده حمراء ووحده خضراء، يعني اللي شويتهم ونقيتهم وقطعتهم بهذا الشكل هذا. وغادي نخلطهم نتوما مزيان مع ديك البصيله ونخليهم يتشحروا. وغادي نزيد واحد المعلقه ديال المعدنوس، وكنحركوا كلشي. وغادي نزيدوا شويه ديال الملحه كتبقى على حسب الذوق، وغنزيدوا شويه ديال التحميره على راس المعلقه تقريبا، وغنزيدوا شويه ديال الابزار حتى نزيدوا غير شويه على راس المعلقه صافي. وغادي نحركوا كلشي وكنخليهم يتشحروا. دابا من الحشوه ديالنا هي تشحرات، يعني وجدات، غنخليوها على جنب وغادي نمشيو نوجدوا العجينه ديالنا. وباقي المكونات ما غنزيدهمش هنايا في الحشوه حتى كتبرد لينا عاد باش غنزيدوهم. دابا خدت هنايا واحد المول اللي غادي ندير فيه كاس لاروب ديال الحليب دافي. الحليب دافي البنات باش كتفاعل لينا الخميره اللي غنديرو. درت معلقه صغيره ديال السنيده، وغادي ندير معلقه صغيره ديال الخميره، وغادي ندير نص كاس ديال الدقيق الفورص، نص كاس، وكنغربلو من طبيعه الحال صافي. وغادي نخلط كلشي باش كتندمج لينا ديك الخميره مع الحليب مع داك الدقيق اللي درنا. صافي كنخليهم بهذا الشكل هذا، كنخلطهم يعني مزيان. صافي دابا غادي نغطي عليها وغادي نخليها تقريبا 2 دقائق حتى 3 حتى كتفاعل لنا ديك الخميره مزيان، وعاد باش غنرجعوا نكملوا العجينه ديالنا. من بعد ما تفاعلات لينا ديك الخميره اللي درنا مع الدقيق والحليب، دابا غنزيدوا عليها نص كاس ديال الزيت نباتيه، وغادي نزيدوا عليها بياض ديال البيضه. داك الملح الابيض ديال البيضه واحده هو اللي غادي نديرو، كيبقى اختياري. والصفر غادي نحتفظوا به، غنحتاجوه من بعد، غادي نحتاجوه غنخليوه على جنب صافي. وغادي نضيفوا الملحه تبقى على حسب الذوق ديالكم، غتضيفوا الملحه البنات. وغندير الكاس الاول ديال الدقيق، والثاني غادي نجمع به العجينه يعني تدريجيا. صافي كنبدا هكايا كنجمع العجينه ديالي. دابا البنات انا جمعت العجينه ديالي اللي هزات ليا 2 كيسان ونص ديال الدقيق بهذا الكاس ديال العنبه، كاس الكبير ديال العنبه 2 كيسان ونص. خرجت ليا العجينه بهذا الشكل هذا، جات واحد العجينه اللي زوينه بزاف ولينه. دابا غنمشيو مباشره باش نقطعوها يعني كويرات بهذا الشكل هذا. صافي قطعتها على 6 ديال الكويرات. صافي كملت الكويرات ديالي بهذا الشكل هذا. ودائما باستعانه ديال الدقيق كنفرشوهم هكا دوك الكويرات ديالنا باش ما كتلصقش لينا دوك الكويرات على سطح العمل. صافي مباشره غنبداو نسرحوهم، يعني ما كنتسناوش عليهم حتى كترخف لينا، يعني هي لينه ومزيانه. ما بغيناش تخمر لينا بزاف، كناخذوها كنمدلوك وكنبداو نطلقوا دوك الكويرات ديالنا. ما بغيناش تخمر لينا بزاف باش تبقى تجينا ديك العجينه يعني ممرقه.
غير كنحتفظوا غير بديك الخموريه ديال ديك الوقيته اللي كنوجدوا ديك الفطيره ديالنا، ما كتكونش خامره بزاف. صافي وكنبداو نسرحوهم يعني بشكل اللي غادي يكونوا متقادين، ودائما باستعانه ديال الدقيق. صافي دابا كملت الكويرات يعني كلهم تلقتهم بهذا الشكل هذا. دابا خدت الزبده المارغرين اللي دوزتها في الحكاكه ودرت لها واحد شويه ديال الدقيق يعني باش ما تعاودش تجمع ليا. الا درتو الزبده ديال العباره كتجمع واخا دوزو في الحكاكه. غير هذه المارغرين حتى هي كانت يعني في الثلاجه كتكون بارده بزاف، وكنديروا لها كندوزوها في الحكاكه وكنديروا لها شويه ديال الدقيق باش كتبقى لينا على هذا الشكل هذا. الا درتو الزبده ديال العبار واخا يعني ديروها في الثلاجه وكدوزوها في الحكاكه واخا كديروا لها الدقيق يعني كتجمع ماشي بحال المارغرين. والمارغرين يعني كتجينا واحد العجينه، هي اللي كتجينا يعني العجينه ديالها كتجي مرقه يعني بواحد الطريقه، كتجي مرقه زوينه وكتجي يعني الطريق ديالها باين. صافي كنبداو نوزعوا بهذا الشكل هذا، وهكا هي كنحطوا دوك الوريقات اللي صايبنا ديال العجينه يعني يكونوا متقادين وحده على الاخرى. صافي كنبداو نوزعوا هكا ديك الزبده بهذا الشكل هذا. يعني هذه اسهل طريقه باش كنصايبوا العجينه ممرقه، هذه اسهل طريقه هي هذه. صافي كنمدوا هكا هي العجينه باش كنديروا يعني متقادين كيف ما قلت لكم. صافي بقات لينا الاخرى غنديروا يعني هاد الزبده يعني جاتنا هي هذيك. صافي الفوقانيه يعني بطبيعه الحال ما كنديروش فوقها يعني الزبده، صافي غنحطوها من الفوق صافي وما كنبقاوش نديروا فوقها الزبده. كيف ما لاحظتوا معايا هاد العجينه كتجي زوينه، كتجي يعني لينه وزوينه. صافي كنحاولوا هكا كنضغطوا على ديك العجينه ديالنا بالمدلك باش يعني ما كتبقاش يعني كتلعب، يعني كتثبت مع ديك الزبده يعني كتثبت دوك الوريقات اللي صايبنا ديال العجينه كيثبتوا لينا مزيان يعني مع الزبده اللي درنا. صافي كنسرحوها بهذا الشكل هذا على شكل دائري بالمدلك بهذه الطريقه هذه. صافي وغادي نديروها في الطاوه يعني ديال الفران اللي درنا فيها ورق ديال اللاطا يعني باش ما تلصقش لينا فيها. من الاحسن ديروا ورق ديال اللاطا. وحطيت دابا واحد الطبسيل اللي تبتو يعني الوصف ديال هاد الشكل ديال هاد العجينه يعني اللي طلقت، وغادي نبدا ناخذ هكايا قطعه ديال البيتزا وبديت كنقطع دوك الجوانب يعني باش غتجينا مقاده. كنقطعوا بهذا الشكل هذا ونتاكدوا يعني بلا قطعناهم باش نهزوها هكا نحيدوا ديك العجينه بسهوله. وهذه غادي نديرها هنا بلاصتيكو نحتفظ بها، غنديرها واحد فطيره ولا نديرها بيتزا صغيره ولا المهم ما كنضيعوهاش. وهنايا البنات انا ما كنقطعش غير كنطراسي يعني الحافه ديال الطبسيل اللي درت. الطبسيل غديروا الطبسيل يعني يكون متوسط ما كبيرش وما صغيرش. صافي ولا كنضغطوا عليه غير بحال هكا مزيان صافي وكنهزوا الطبسيل ديالنا وكتبقى لنا عندو ديك البلاصه يعني ديال الطبسيل مطراسيه. يعني كيفاش غادي نقطعوا العجينه ديالنا كنجيو هكايا البلاصه اللي طراسينا وكنقطعوها هكايا من النص، عاود كنقطعوها على 4 وعاود كنقطعوها ثاني على 6 بهذا الشكل هذا، وغادي نقطعوها على 8 القطع اللي درنا. وكنتاكدوا منهم بالله يعني قطعنا يعني ديك العجينه ديالنا يعني نكونوا قطعناها، نتاكدوا منها قطعناها يعني مزيان باش ملي كنبداو نشكلوا الفطيره ديالنا ما كتخسرش لينا. دابا زدت هنايا على الحشوه زدت واحد شويه ديال الزيتون يعني مشرمل مقطع، واحد علبه ديال الطون مطيشه. صافي وغادي نخلط الحشوه يعني تتندمج مع بعضياتها. صافي وكنبدا نوزع على الفطيره ديالي بهذا الشكل هذا، كنبداو نوزعوها هكايا على الجوانب وكنخليو الوسط ما كنديروش فيه. صافي وكنبداو نسرحوا بهذا الشكل هذا. صافي كنقادو كنوزعوا على الجناب ديال الفطيره ديالنا باش ما يجوناش خاوين. صافي كنحاولوا نعمروها يعني باش ما تجيناش خاويه.
صافي دابا غادي واحد شويه كاشير يعني تا هو دوزتو في الحكاكه، وغادي نبدا نوزعو هكايا من الفوق. كيبقى اختياري، تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش. ودابا غادي ندير فرماج احمر يعني تا هو دوزتو في الحكاكه، دوزتو في الحكاكه رقيقه، وتا هو غادي نديرو هكايا من الفوق. كنوزعوه على الجوانب وكلشي باش كيجي داك الشكل ديالو زوين من بعد ما كطيب لينا الفطيره ديالنا. صافي دابا كيف ما كتلاحظوا معايا كملت يعني الفرماج، يعني وزعته على الفطيره ديالي كامل بهذا الشكل هذا. وغادي هنايا نجي لهاد الاطراف يعني الا قطعت، وغادي ندير واحد الفليحات بحال هكايا 2 ولا 3 على حسب بهذا الشكل هذا. صافي كنبداو نهزو هكايا دوك الاطراف يعني الا قطعنا، وكنبداو نتبسوهم هكايا تحت العجينه، يعني من كنهزو العجينه يعني ديال الفطيره كنديروها لتحت وكنتبتوهم مزيان بهذا الشكل هذا. هانتوما يعني الطريقه راه واضحه، وكنتبتو مزيان باش ملي كندخلوها الطيب ما كيعاودوش يعني كيتحلوا. صافي كنتبتو هكا، ودوك الفليحات يعني كنحلهم باش هما كيعطيونا واحد المنظر اللي كيجي زوين. صافي دابا انا غادي نستمر غنكمل الفطيره ديالي بهذا الشكل هذا ونرجع معاكم. دابا تبت هذوك الاطراف ديال الفطيره ديالي كلهم بهذا الشكل هذا وجات على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندهنها بالبيض اللي ضربته مع واحد المعالقه صغيره ديال صوص الصوجه. تقدروا تضربوها مع معلقه ديال الحليب ولا معلقه ديال الخل، المهم اللي متواجد عندكم تضربوها معاه. انا هنايا موجود عندي صوص الصوجه درتو، وهكايا كندهنو يعني مزيان، كندهنو دوك الاطراف مزيان. ويعني الفران شعلته كيسخن، انا غنديرها في الفران يعني ديال الكهرباء، غنشعلوه غير من التحت وكنخليه حتى كيسخن مزيان. وغنديرها يعني كتحمر يعني من الاسفل ديالها حتى كطيب مزيان. وعاده باش غنشعل عليها يعني باش كتحمر من الوجه ديالها من الفوق، كنشعلوا عليها يعني من الفوق باش كتحمر من الفوق. وغادي نوجدوا يعني الفطيره ديالنا بهذا الشكل هذا. ودابا غادي نزينها بالزريعه، يعني عندنا هنا لانشون ولا ديروا يعني جنجلان، المهم متوفر عندكم كديروه. الا ما كانش تخليوها غير بحال هكا راه كتجي مزيانه. غير نتوما كيف ما قلت لكم غتشعلوا عليها من التحت وعاده تطيب، وعاده تشعلوا عليها يعني من الفوق باش كتحمر من الوجه ديالها. وهذه هي الفطيره ديالنا جات على الشكل هذا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكتستحق تجربوها، كنتمنى تجربوها وغادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. وهنايا كنقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله.